Ich glaube, ist was gebrochen. Ja. Wieso? Tade, tade. العصفور ده احنا بس السن بتاع ال انا عندي. طيب ممكن تجيبه خلينا ناكله؟ خلاص دقيقه واحده. السن العصفور ده لقيناه خبط في الازاز وقاعد متصاب، فرورو طبعا شافه اول واحد على الازاز من بعيد، فاحنا اخدناه ونزلنا بيه الجراج وحاولنا نسعفه وحطينا له ميه وحطينا له اكل بحيث ايه يتحسن. طبعا هو اول ما اتحسن شويه وبقى كويس ابتدى يطير، اهو زي ما انتم شايفين ابتدى يطير، ابتدى يبقى كويس. الحقيقه الاطفال هنا يعني علموهم الله. وعايز يطلع. وعايز يطلع. بس ناكله الاول. ما احنا اكلناه شويه، اللي هو شويه خليه ياكل تاني عشان بعد كده نفتح الشباك. كم رونتا؟ ما رونتا بتضيع الجراشات بتبقى. او ماي جاد. لازم فاكر كده عشان نعرف نطلع. هو عايز يمشي. علم ربحتنا. ما احنا بعد كده نفتح له الباب ويطلع. علم ربحتنا. ما ينفعش عصفور لوحده، لازم اتنين يكونوا. ما سمعتيش الفيديو امبارح؟ لا بس جميل شكله انطلق. معقولة يكون كان طاير وتعبان؟ هو اتخبط في الحيطة بس هو شرب شوية مية يعني. دهالتن ما ينفعش. رونو طبعا بيقول عايز يخليه يعني. ايوه خلينا. بابا يا رورو بيقول انا عايز ال اكيد يا رورو معاه. ما ينفعش ده، ممكن عنده البابا بتاعه والماما بتاعته بيدوروا عليه دلوقتي. عنده اولاد ببيهات. خلاص عشان ابتدى يعمل بقى. عارف ان هو عمل ببي على بيسو. ايه ماكل الفنسترة؟ استنى يا رورو ناكله تاني عشان يمشي. هذه اللي كنت عايز امسكه.